شلون بالله؟ ما نطي شمس وادم حجمها شموع. والخادم حسين كم شمس قدره. ما نطي شمس وادم حجمها شموع، والخادم حسين كم شمس قدره. باكر لو وزه لو من يمر بضيج اول ما تحضره فاطمة الزهرة. احسنت. ما نطي شمس وادم حجمها شموع، والخادم حسين كم شمس قدره. باكر من يمر بوزه ومر الضيج اول ما تحضره فاطمة الزهرة. وكم من خرجوها يدورون الصيت. صحيح. غلطان اللي يحب حسين عالشهرة. وكم من خرجوها يدورون الصيت. عباس، هاي هوستك عيدها. فدوة. مليل على محرم. نعم. حتى من النشر بعد اللي يدور صيت ياخذه على روحه، خوش اللي يقول انا لا ابوي علي. يلا تفضل تفضل. حسين كم شمس قدره. باكر لو وزه يمر وعليه وضيج اول ما تحضره فاطمة الزهرة. وكم من خرجوها يدورون الصيت. فعلا. غلطان اللي يحب حسين عالشهرة. ترى مبين الخادم مو حكي استغلال، مثل امه يحب حسين على الفطرة. ترى مبين الخادم مو حكي استغلال، مثل امي. مثل امه يحب حسين على الفطرة. من تقرا على نيتك من تموت تعيش. ترى حمزة الزغير عايش بقبره. من تقرا على نيتك من تموت تعيش. حمزة. ترى حمزة الزغير عايش بقبره. انا هذا عند رباط بس مستعز بيه، غير الحسين ما يستحقه. نافذ لتاريخ دائما تلقاه، هاي نافذ لتاريخ. فالامام الحسين هذا الرباط، او انت التاريخ النافذ حد وقت الموت، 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 انت التاريخ حد وقت الموت، انت التاريخ النافذ حد وقت الموت، انت التاريخ النافذ حد وقت الموت، انت التاريخ. وين ابو خوش شكيله؟ تحكي كبار، ترى مو كل حمامة الحطة تحذى الغار. فدو روح لك، مو كل من رحت له وعنا تحكي كبار. شوي صوتكم فدوه. ترى مو كل حمامة الحطة تحذى الغار، ولا كل من يجيك وقلت له فوت وصار. ترى الشيبة قهر ما تعتبر خطار، ولا كل من يجيك وقلت له فوت وصار. نعم. ترى الشيبة قهر ما تعتبر خطار. الما حط لك ربع تقدير مدحك بالك الترسه، اللي يفشل تعوف الناس لا شادره ولا عرسه. الما حط لك ربع تقدير مدحك بالك الترسه، اللي يفشل تعوف الناس لا شادره ولا عرسه. الما يقدر يشم بارود مو شغلة ربو بنفسه، هذا الرجل مو للماء ومالت كهكه ونسه. الما حط لك ربع تقدير مدحك بالك الترسه، اللي يفشل تعوف الناس لا شادره ولا عرسه. الما يقدر يشم بارود مو شغلة ربو بنفسه، هذا الرجل مو للماء ومالت كهكه ونسه. احنا الماي البو وما نتزفر، احنا الماي البو وما نتزفر.